دخل المعلم إلى الفصل، وفي أثناء الشرح قال للطلاب: أريد قلما. فأحضر أحد الطلاب كل الأقلام التي معه، لأن المعلم لم يطلب قلما محددا أو معينا. وفي اليوم التالي قال المعلم للطالب الذي أخذ منه القلم: أريد القلم. فأحضر الطالب القلم الأحمر، لأن المعلم حينما قال القلم فقد حدد القلم الذي يريده ويعرفه الطالب، فهو نفس القلم الذي أخذه من قبل. فإذا كان الاسم غير محدد وغير معين فهذا اسم النكرة، وإذا كان الاسم محددا ومعينا فهو اسم معرفة. وهذا ما سنتحدث عنه اليوم، وهو النكرة والمعرفة. النكرة والمعرفة. النكرة اسم يدل على شيء، والمعرفة اسم يدل على شيء، فهما متشابهان. النكرة اسم والمعرفة اسم. النكرة اسم يدل على شيء، والمعرفة اسم يدل على شيء. فحينما قلنا قلم، القلم هو يدل على أداة للكتابة. وما الفرق بين النكرة والمعرفة؟ النكرة اسم يدل على شيء غير معين، أما المعرفة فهي اسم يدل على شيء معين. والنكرة مثل قلما، شجرة، فهو لم يحدد أي قلم ولم يحدد أي شجرة. والمعرفة مثل القلم، محمدا، وهكذا. أيضا من النكرات الأصناف وجنس كل شيء، مثلما نقول أسد، فكلمة أسد ليست معرفة لأنني لم أحدد هذا الأسد. وكلمة رجل هي نكرة، ولد نكرة. أما المعرفة مثل كلمة مكة فهي محددة، وكلمة فاطمة لأنها اسم إنسان. وهذا ما سنتعرف عليه من خلال معرفة أنواع المعارف. وننتقل إلى أنواع المعارف، وفي نهاية الدرس سنطبق إن شاء الله على النكرة والمعرفة. أنواع المعارف: تنقسم المعارف إلى 6 أنواع. 1. المعرف بأل، وهو اسم النكرة أدخلت عليه آل التعريف فأصبح معرفة، مثل كلمة مدرسة هي اسم النكرة، أدخلنا عليها ال فأصبحت المدرسة، فنقول مدرسة نكرة، المدرسة معرفة. ولا يجتمع التنوين مع آل التعريف، فمن علامات النكرة أنها تأتي منونة. وأيضا الذي ينون هو الاسم العلم، أسماء البشر، أي اسم غير العلم يأتي منونا. غير العلم، أقول غير العلم ويأتي منون، هو نكرة. الذي يشترك مع النكرة في التنوين هي أسماء العلم، مثل محمد، صالح، ثامر، هكذا. فالاسم النكرة هو الذي يقبل آل التعريف، مثلما نقول قلم، القلم. إذا حذفنا الألف واللام بقي الاسم النكرة كما هو. وننتقل إلى النوع الثاني من المعارف، وهو العلم. والعلم هو اسم سمي به إنسان أو حيوان أو مكان أو أي شيء آخر. والمثال على اسم الإنسان علي، والمكان مكة، وأي شيء آخر مثل أسماء الشهور أو فصول السنة. هناك من يسأل: هل الحيوان له اسم؟ مثل أسد، فيل، أرنب. لا، هذه ليست أسماء، هذه أصناف، والأصناف هي من النكرات. إذن كيف يكون الحيوان له اسم؟ مثلما نقول
كان النبي صلى الله عليه وسلم عنده ناقة وكان يطلق عليها القصواء، فاسم القصواء هو اسم لناقة النبي صلى الله عليه وسلم. وهناك من عنده قطة ويسميها مثلا مشمش، يسميها أي اسم. هذه الأسماء التي نطلقها على الحيوانات هي من أسماء العلم. فمن الأعلام أيضا الأسماء التي تسبق باسم أبو أو أم، مثلما نقول أبو محمد، أبو خالد، أبو علي، وأم مريم، وأم صالح، وأم عيسى، وهكذا. وأيضا من الأعلام الألقاب مثل الجاحظ. وننتقل إلى النوع الثالث من المعارف وهو الضمائر. وتنقسم الضمائر إلى ضمائر منفصلة وضمائر متصلة، وضمائر بارزة وضمائر مستترة. وسأترك لكم أسفل هذا المقطع إن شاء الله الضمائر البارزة المنفصلة، والضمائر البارزة المتصلة، والضمائر المستترة وجوبا أو جوازا أسفل هذا المقطع إن شاء الله. ومن الضمائر البارزة المنفصلة الضمائر أنا ونحن للمتكلم، وأنت، أنت، أنتما، أنتم، أنتن للمخاطب، وهو، هي، هما، هم، هن للغائب. وننتقل إلى النوع الرابع من المعارف وهي أسماء الإشارة. وأسماء الإشارة منها ما يأتي للقريب وللبعيد، وسأترك لكم أيضا درس أسماء الإشارة بالتفصيل أسفل هذا المقطع. ومن أسماء الإشارة للقريب هذا، هذه، هذان، هاتان، هؤلاء. وننتقل إلى النوع الخامس من المعارف وهو الأسماء الموصولة، وأيضا سأترك لكم درس الأسماء الموصولة أسفل هذا المقطع، وهي تنقسم إلى أسماء موصولة مختصة ومشتركة. ومن الأسماء الموصولة الذي، التي، اللذان، اللتان، الذين، اللاتي، اللائي. وننتقل إلى النوع السادس من المعارف وهو المعرف بالإضافة إلى معرفة، مثل قولنا كتابك مفيد. كلمة كتاب نكرة وقد أضيفت إلى ضمير، وإذا أضيف الاسم إلى ضمير الضمير من المعارف يصبح الاسم النكرة معرفة، فنقول كلمة كتابك أصبحت اسما معرف بالإضافة إلى معرفة. كتاب المعلم مفيد، وكتاب هنا كانت نكرة وقد أضيفت إلى اسم معرف بأل فأصبحت معرفة. وأيضا يمكننا أن نعبر عن ذلك ونقول كتاب محمد مفيد أضيفت إلى اسم علم. كتاب هذا المعلم مفيد أضيفت إلى اسم إشارة. كتاب الذي علمني مفيد أضيفت إلى اسم موصول. وبالتالي الاسم النكرة يمكن أن يضاف إلى الأنواع الخمسة التي قبله. وقد أضاف العلماء أيضا لأنواع المعارف النوع السابع وهو النكرة المقصودة، وهو المنادى. حينما أقول يا رجل أقبل، فقد أعدها علماء النحو من المعارف أيضا، ولكن المشهور هي الأنواع الستة التي ذكرناها ونعيدها مرة ثانية: المعارف، المعرف بأل، العلم، الضمائر، أسماء الإشارة، الأسماء الموصولة، المعرف بالإضافة إلى معرفة. وننتقل إلى تطبيق على النكرة والمعرفة. ننظر إلى الفقرة التالية: الصداقة كلمة جميلة يسعد الذي يحافظ عليها في هذه الحياة. والصداقة مشتقة من الصدق، وهي صفة تحلى بها الأنبياء
ومنحها الله الصالحين. استخرج النكرات والمعارف من الفقرة السابقة. نحدد النكرات سنكتبها في هذا الجدول، ونبدأ بكلمة الصداقة. هل هي نكرة أم معرفة؟ الصداقة تبدأ بأل، إذا حذفنا الألف واللام تصبح كلمة صداقة. أي كلمة نريد أن نحدد إذا كانت نكرة أو معرفة نعرضها أولا على أنواع المعارف. المعرف بأل، الصداقة هي من المعرف بأل، إذا نضعها مع المعرف بأل. وننتقل إلى الكلمة الثانية وهي كلمة، ونجرب. أولا هي كلمة منونة، هل هي من المعرف بأل؟ الإجابة لا. هل هي علم اسم إنسان أو حيوان أو مكان؟ الإجابة لا. هل هي من الضمائر؟ الإجابة لا. هل هي من أسماء الإشارة؟ الإجابة لا. هل هي من الأسماء الموصولة؟ الإجابة لا. هل هي من المعرف بالإضافة إلى معرفة؟ الإجابة لا. إذن هي كلمة نكرة. وننتقل إلى الكلمة الثالثة وهي كلمة جميلة، ونعرضها أيضا على أنواع المعارف. كلمة جميلة هل هي من المعرف بأل؟ الإجابة لا. هل هي من العلم؟ الإجابة لا. هل هي من الضمائر؟ الإجابة لا. هل هي من أسماء الإشارة؟ الإجابة لا. هل هي من الأسماء الموصولة؟ الإجابة لا. هل هي من المعرف بالإضافة إلى معرفة؟ الإجابة لا. إذن هي اسم نكرة. أسمع من يقول هناك فتاة اسمها جميلة. نعم، إذا كنا نتحدث عن فتاة اسمها جميلة هي علم، ولكن الحديث هنا عن الصداقة. كلمة جميلة هي عن صفة وليست عن اسم علم. ومثلما فعلنا مع الكلمات الثلاثة الأولى يمكننا أن نطبق ذلك على بقية الكلمات. يسعد هي فعل، والأفعال ليست من النكرات أو المعارف. الذي، نطبق الذي، هل هي من المعرف بأل؟ الإجابة لا. هل هي علم؟ الإجابة لا. هل هي من الضمائر؟ الإجابة لا. هل هي من أسماء الإشارة؟ الإجابة لا. هل هي من الأسماء الموصولة؟ نعم، من الأسماء الموصولة. ومن يريد أن يتعلم أنواع المعارف عليه أن يتعلم الضمائر وأسماء الإشارة والأسماء الموصولة حتى يتعرف عليها بشكل صحيح. ونظهر الآن الأسماء النكرة والأسماء المعرفة. الأسماء النكرة نلاحظ هي كلمة وجميلة ومشتقة وصفة، كلها أسماء منونة. وقلنا إذا أردت أن تستخرج الاسم النكرة بكل سهولة من أي قطعة ابحث أولا عن الكلمات المنونة. إذا لم تجدها منونة يمكنك أن تعرض أي كلمة على أنواع المعارف مثلما فعلنا مع الكلمات كلمة وجميلة. والكلمات التي لونت باللون الأزرق هي من المعارف، ونستعرضها. الهاء ضمير متصل، هذه اسم إشارة. الحياة من المعرف بأل. الصداقة من المعرف بأل. مشتقة نكرة. الصدق من المعرف بأل، هي من الضمائر المنفصلة. صفة اسم النكرة. الأنبياء من المعرف بأل. لفظ الجلالة الله هو من العلم، وهو أعرف المعارف، وهو علم لخالق الكون سبحانه وتعالى. الصالحين من المعرف بأل. ونعطي مثالا على المعرف بالإضافة مثل قولنا فوائد العلم كثيرة. فكلمة فوائد هنا هي اسم معرف بالإضافة إلى معرفة، والمعرفة هنا هي كلمة العلم، وهنا فوائد مبتدأ والعلم مضاف إليه وكثيرة خبر،
وإلى هنا نكون قد أنهينا درس النكرة والمعرفة، وأدعو الله أن أكون قد وفقت في هذا العرض، وأدعو الله لي ولكم بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.